Salam alaikum. Une suite, la troisième suite de la séance 2. Nous avons arrivé à réaliser le document. Nous avons publié avec ce document Excel. هذا الدوكيمون اكسل. اذا كيفاش نكتب هذا الشيء في الاكسل؟ انا غندير بحال يلاه بغيت نكتبو، ندير فيشي نوفو دوكيمون. اذا كي قلنا انا بغيت نكتب بالعربيه، مبغيتش لا فوي تاعتي تبدا هنا، خاص تكون هنايا. اذا لوريونطاسيون جانسيست كاينه ميزون باج هنايا، هنا فوي دو droite à gauche كليكي عليها ولات لا لتر ا هنا. اذا هنا سي لا سولي. دابا نهضروا على اكسل من بعد. اذا هنا تنكليكي وتنكتب. جو ميكسكوز راه ما عنديش لي لتر عرب. الاسم تنفاليدي ولا تمشي بلا توش هنايا بلا ما نكليكي عليها، بلا ما نستعمل السوري لي توش دو ديريكسيون. النسب هنا مثلا دات نيسونس، ولا ما نبقاو نكتبهم، نمشيو نهزهم من هنايا، نكوبيهم هنايا ونجيبهم. كوبي كاع هادشي هنا كاملو بحال تنكتب هادشي. كي تنكتب هادشي نبقى غادي كوبيي كونترول سي ولا في، نمشي لدوكيمون جديد، نبدا من هنا، كليك من هنا كونترول في، تقادت ليا هادشي، نسجلو تجي لي فيشي اونغيستري. قلنا هنا راه ما كاينش فرق اللي درت فيهم بحال ندير اونغيستري باركورير، نديرو انا في البيرو، عندي واحد الدوسي ريزيرفيتو هنايا، نسميه انا، كاين ديجا واحد نسميه انا ليست ا بوبليي، ندير بالفرنسية احسن. ديما لي نون دو فيشي ديرهم بالفرنسية. ليست، وفرقوا ما ديروش لاسباس، حاولوا ديروا لي تيغي. ليست ا بوبليي، بوبليي انغيستري. صافي كملت منو، نفرميه ما نخليهش مفتوح. نمشي لو دوكيمون، هو هذا وورد. اذا هنا بغيت نبدا البيبلي بوستاج. اذا اول حاجه تندير تمشي بيبلي بوستاج، ها هي تنكليكي عليها، تسمى لونغلات، تعطيني ان غيبون فيه كاع داكشي تيعمل بيبلي بوستاج. تمشي لهنايا ديماغي لا فيزيون اي لو بيبلي بوستاج، ما نكليكيش الوسط، نكليكي حدا لا فلاش هنا، نزال حتى لتحت اسيستون افيك اسيستون، تتسهل عليا جو في اسيستون وتتبان ليا هاد لا فونيتر من هاد الشيء. اذا اش كاين هنايا ايتاب دو 1 ا 6، عندي 6 لي زيتاب باش نقاد هاد البيبلي بوستاج. اذا لا بروميير سيليكسيوني لو تيب دو دوكيمون، زعما هذاك الدوكيمون اللي بديت تخرج فيه دوك السميات تاع دوك الناس كاملين، كل وحده بوحده، واش لاتر، واش كوريي، واش انفولوب، واش. حنا بغا نخليوها لاتر وغنديرو سويفون. من بعد تندوزو للمرحله الثانيه، اش فيها؟ sélection de documents de base. Comment souhaitez-vous composer vos lettres? Utilisons le document actuel, utilisons un modèle. هنا تيقول لك فين بغيتي دير هذاك البيبلي بوستاج، واش بغيتي تقلب على شي دوكيمون ولا شي موديل تاع شي دوكيمون، ولا بغيتي تيوتيليزي واحد الدوكيمون كي اكزيست. حنا نخليو غير هادي يوتيليزي لو دوكيمون اكتويل، هذا نيت فاش غادي نخدمو. وغادي نديرو ايتاب 3. طاب هنا تيقول لك في ليتاب 3 سيليكسيوني لي ديستيناتير، مي دوك السميات اللي بغيتيهم يخرجوا لك فين كاينين، ماشي
ليسي اكزيستون هي راه اكزيستون ريالمون. يوتيليزي لو كونتاكت دوتلوكس لا سيزير. لا كانوا عندي لي كونتاكت دوتلوكس نستعملهم، ما كانوش تنشوازي بينهم. حنا غادي نمشيو نقلبوا عليهم. حنا عندنا باركورير، ندير باركورير ونمشي نجبدهم. ندير باركورير نمشي نقلب على هذاك لو دوكيمون اكسل كاين في البيرو، كاين في وورد اونلاين عندي انا اللي داير هادو. هو هذا تنكليكي عليه تندير اوفغيغ. ملي تندير اوفغيغ تيعطيني هاد لا فونيتر، ما تشونجي فيها حتى شي حاجه. هنا تيقول لك اللي كاين هنايا لا بروميير لين دو دوني كونتيان لي زونتيت. خليها كلشي باش ديك الاسم والنسب يخرجوا لك مزيانين ومقادين. دير اوكي. من بعد تيوريهم لك السميات اللي كاينين. وهنايا الا ما بغيتيش شي واحد، مثلا ما بغيتش هاد الدنيا ما بغيتش تخرج، كليكي عليها وتتحيد. يعني من ندير بيبلي بوستاج ما غتخرجش تاع دنيا. انا بغيت كلشي غنخليها ياك، ما نبدل حتى شي حاجه هنايا وندير اوكي. من بعد تندوزو سالينا هاد المرحله، تيدوز المرحله الكاتريام سويفون. هنا تيقول لك يلاه كي بغيتي تقدا. قبل ما نبدا نحط بعدا الكيرسور هنا، تنمشي تندير اوتر اليمون. هادي جو كليك هنا. بغيت نحط الاسم والنسب، غندير الاسم ولا النسب اللي بغيت نبدا به. بالاسم نكليك على الاسم وندير انسيري، ومن بعد نبان لي هنايا تزاد شتيه وندير فيرمي وندير واحد اسباس ونعاود هاد الثاني نفس القضيه. اوتر اليمون النسب انسيري فيرمي. نمشي نحط الكيرسور هنا. هنا فين بيت لو نو برينون تنوريه فينا بلايص تجي ليا لي شون ديالي. نكليكي على نو اي برينون انسيري اي فيرمي. نمشي لهنا كليكي هنا المكان تاع المولد. اوتر اليمون lieu de naissance انسيري اي فيرمي اسباس اوتر اليمون. لا هنا مفيش اسباس، نكليكي هنا التاريخ اوتر اليمون دات de naissance insérer et fermer. C'est simple. هنا مسار autre élément numéro مسار insérer et fermer. j'ai fait fini كاع لي شون ديالي حطيتهم وندير سويفون. يدير السانكيام ايتاب باش دير تعطيك واحد لابيرسي. لاحظوا هنايا دنيا بالكاس في قلعة سراغنا، تاريخ لو نو ديالها. الا كليكيت هنا وتخوازيام حليمة كذا كذا اكسيتيرا. نشوف شحال من واحد عندي تقريبا 10. من واحد حتى ل10 عندي 10 تاوعي مزيان. داكشي شتو مزيان بلا ما نغير شي حاجه. بعض المرات تبغي تحيد شي واحد تحيد شي حد دير اكسكلي وراه تيعطيك. المهم حنا نشوفو لو برانسيپ. اذن لا ديرنيير فان دو فيزيون جو كليك تيعطيني لو شوا بين هادو. بغيتني امبريميه تنكليكي على امبريمي وتيعطيني دوك البروسيدور على الامبريمي شحال الباج. غنديروها قدامكم امبريمي. بغيت كلشي اوكي تيقول لي يلاه امبريمي. انا ما غاديش نامبريمي. وكاين هذا راه بغيتيه يبقى عندك الدوكيمون كتكليكي عليها موديفي لي لاتر انديفيديوال موليه تو صافي. وتيقاد لك واحد الفيشي تيسميه هو لاتر اه. وعندي دو فيشي، عندي لا سورس درت فيها فيزيون، وعندي هذا اللي كرياه جديد فيه لي نون ديالي ها هما. الباج الاولى، لاباج الثانيه فيها دنيا، لاباج الثالثه فيها حليمه اكسيتيرا. اذن جي فيزيوني جي فيني جو لونغوجيستر. نخليش ليه هذيك السميه، ندير ليه الا بغيت نحافظ عليه ندير ليه فيشي انغوجيستري. انا ما بغيتش انغوجيستري على ديجا جو فيرم. نقول له حتى انغوجيستري. و حتى لا سورس ديالي مني نفيرميها ما نسجلهاش لانه راه تقاد ليا داكشي مزيان في لاتر سي بيان. ميرسي.
et à tout à l'heure.